تليفونك ولا واحد شاد هذوك سي با دي زامي باسكو انا اللي كنت غادي نخرج غنمشي نجلس في ان كافي سي بور بارلي سي بور ريغولي سي بور ايشانجي دي زيدي ولا مناقص نديك الخرجه ديال غادي نجلس باش نصور سناب ولا نتصور في سناب راني خارجه ونبقى جالسه وشاده تليفوني. اول حاجه بالنسبه للناس اللي عندهم دي بروبليم اللي سو سونت سول اللي سو سونت اون ديبرسيون اللي كيعانيو من لونكسيتي هي شونجي فوتر انتوراج. انا بور موا حيت انا شو باسي باغ سا واول حاجه درتها في حياتي هي بدلت مون سيركل دامي. نقصت بزاف ديال الناس طق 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 توا تو سير ا ريان طق توا تو سير ا ريان يلا تو سي تو ديغاج و تو بيان باسكو او فينال واش كاين شي حد كيخلص عليك الموضوع ولا كيجيب لك الكفه الباب تاعك كاين نو ابار تي بارون فاش كتحتاجي شي حاجه كتلقاي شي حد نو. دونك الناس سا بو فو باريتر ايغويست ولكن الناس اللي ما كيزيدوش لكم ان بونوس شي حاجه بوزيتيف في حياتكم ما عندكم ما ديروا بهم. اي استي ان فيت تشدي شي تصويره تاعك بحال هكا تو تبرا اون فوتو المهم انت اون فوتو في الكور تاعك عريانه وتسقيها في الشامبر يقولي واش دي شي تصويره باغ اكزومبل ديال شي ايدول عندك شي فورما انت كتعجبك بزاف وحطيها حداها وقت ما تبغي تاكلي ولا تعصبي قولي انا باغا نوصل لهذا الشيء en fait c'est mon but moi je veux devenir comme ça et au début ça sera difficile فاش تبداي ديري سبور غتولي ديري الريجيم ça sera difficile au bout de une semaine deux semaines غتولي انت لا ما نتيش كديري سبور يبقى فيك الحال حيت غادي تولي كتشوفي une fois tu vas commencer à perdre de la taille في السروال في التيشيرت ça va te motiver. وي بصح ايوا ان شاء الله يا رب يا ربي حيد مني هاد العيد والله راك غزاله تشوي كم تشوي المهم تشوي بال كم تشوي هادشي اللي بغيتي ديريه لراسك. وي وعاد قبيله في الصباح قريت واحد الكومونت قريت واحد ستاتيو في واحد الجروب ديال البنات واحد خيتي قالت زعما في لا بيادك ونخرج بالشا. ايوا انا كنقول اصلا الضعف اللي بغيت ندافع راسي ماشي ندافع على شي حد يعني انا اصلا الدري هذا اللي يبغيني كيف ما انا ولا كان في الغلط وما يبغينيش ويعيفني الله لا مرت ولا بلاغ ا تو الموند بلاغ ا تو الموند سي بلاغ ا نيمبورط كي مثلا انا ما نقدرش كلشي يعجبو كاين اللي يدخل يقول لي اش كي دايره كاين اللي يدخل يقول لي شحال زوينه وكنتي كذلك ابري خاص لا بيرسون اللي غادي تبغيك ريالمون تبغيك بور سكو تو اي تي ديفو تي كاليتي وحتى اللي بغات تبدل فيك شي حاجه غتبدلها مع الوقت حيت هي كتشوف ان ديك الحاجه فيك ماشي زوينه و انديريكتومون. اما اختي ولا خويا tu ne peux pas venir imposer ce que tu veux toi فيا انا باسكو انا هكا ربي خلقني انا دايره بحال هكا بغيتيني السلام عليكم ما بغيتينيش ها الباب سي اوسي سامبل كو سا. وي ياك انت والديك اللي تعذبوا عليك وقراوك ووصلوك وماماك اللي هزك 9 شهور في كرشها وكيصرفوا عليك مونسيوالمون كل شهر وما جاوش قالوا لك انا ما عجبتنيش بحال هكا ناري انت دايره بحال هكا ناري عاجبهم الحال بيك وكيكبروا بك ايوا شنو كاين اكثر من هادي صح كاينه دخلوها في راسكم هاد القضيه سي فو فولي افونسي باسكو الا بقيتو كتسمعوا لي كريتيك ديال عباد الله عمركم ما غتزيدوا لقدام تبقاو ترجعوا للور. اي فو با اوبلي واحد القضيه تقدر تجي شي بنت كتوقع هاد القضيه شوف كنتي بحال دابا غلوده عميمره كتلبسي ان ديباردير ولا في دو بياس وكتعومي في لابيسين سون كومبلكس ما عندكش العقد غتجي هي باسكو هي معقده ويلي تقول لك ويلي يا اختي ويلي انت كتعومي بحال واش تقدري تخرجي لابسه هادشي تقدري ما تاثرش فيكم هاد القضيه حيت هاد الناس كيكون عندهم ان مونك دانفيريوريتي كيقولوا يا ريت كون كانت عندي 5% الثقه في النفس ديال هاد السيده. سي دي جون كي طونفي او فون دو وكيحاولوا يبينوا لك انهم حكا كيعطوك النصائح خويا نصح راسك ديها في راسك اما انا ناصحه راسي وعارفه راسي اش كندير والنهار اللي غيبغي ينصحك شي حد غينصحك باباك ولا غتنصحك ماماك. دخليني الجروب ديال اف شحال مره كنقول لك
Loulou, tu peux me passer la rallonge? قلابة. صافي سي. فين هي؟ فين هي المراية؟ فين المراية؟ كتشوف ماما. شكون اللي باغي يطلع؟ اتوني. نجربو آية même si je le sens pas. غير هبطيه نيشان. زكريا انا المشكله ما عنديش تك تك ماشي على القرص، غنبقى دايرها بلوكيا، غنتقبل عاد نقدر نهبطو. بغيف اون فا حيت انا كنت وعدتكم الناس يطلعوا باش نهضروا مع كلشي، مي جيسي دو فيغ سا. بغيف انا جو سي. طلعت ولا ما عرفتش، جو سي با، جي با فو. يافي كوا يافي كوا يافي ان تروك في شكل باسكو جي با كومبري. كان تليفون و يافي كوا. عافاكم ما جيت با يافي داكشي اللي في مخي. ولا
عزيز عليك الصابون البلدي المقلق. اي واحد كيدير هادشي مقلق، اسبيس دو مقلقين. سيدي فو لوي طالع. شو شوكي الدراري، شو شوكي مقلقين. كاينين شي وحدين خصهم يدوزو عليهم الجورهم، يديروا عليهم يطبقوا عليهم الاعدام. المشناقه، المشناقه، الضو، الكتريسيتي، العافيه، التنشيط. يلا حنا اون بارل دو سوجي انتريسون وكيجي بنادم يطلع عليك تصوير. شو شوكي. شوفوا بغيف انا غادي نقطع لو لايف كنتقبل هادشي ونرجع باسكو ولا بروشين فوا اللي بغى يطلع شي حد يجي عندي بريفي ونشوف البروفيل تاعو. صحاب دوك الصابون البلدي ما عندي ما ندير بهم هنايا، ديغولاس وحق الله، وحق الله يوناكي.